عليكم سيداتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. واليوم جيتكم بوصفه جديده اللي هي نديروا واحد لاطارت ان شاء الله بالشوكولا اي كراميل. وهاد لاطارت كتجي اكيد بلا بات صابلي، وغادي نوريكم نبداو بالمرحله الاولى اللي هي لاباط صابلي، ومن بعد نوريكم طريقه التحضير ديال لاغاناش اولا الشوكولا اللي غادي نديروها نعمروها بها. الو غادي نحتاجو 240 غرام ديال الفرينه مغربله، و130 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ كما كتشوفوا كتولي بحال البوماده، وعندنا 90 غرام ديال السكر كلاصي حتى هو كيكون مغربل بيان سور، وعندنا بيضه واحده مويان، وعندنا رشيشه ديال الملح اولا 2 غرام، وعندنا بالنسبه للبنات اللوز مطحون هذا اختياري، انا كندير 30 غرام ديال اللوز مطحون، دونك اختياري ما عندكمش تقدروا تستغناو عليه ماشي مشكل. دابا كيف ما وريتكم هذه المرحله الاولى اللي هي لاباط صابلي، غادي ندوزو لطريقه التحضير ومن بعد تكتشفوا معايا لاغاناش كيفاش كنحضرها. خليكم معايا. غادي نبداو بلا فارين ديالنا. بسم الله. sucre glacé, اللوز مطحون. اللوز مطحون البنات يعني كيولي بودره ماشي مهرمش، يعني هذا اون بودر. نحاولوا نخلطوا نمزجوا هادشي اللي درنا هنا، لا فارين والسكر غلاسي مع اللوز مطحون، نخلطوه هكا مزيان. من بعد غادي نزيدو الزبده ديالنا. هاد الطريقه سريعه بزاف البنات، الا بغيتو ديروه في الروبو بحالي، سينو تقدروا ديروه بيديكم، لكم الاختيار. الا كان عندكم الوقت ديروه بيديكم، الا ما كانش عندكم الوقت اكتفي انكم ديروه في الروبو حتى هي كتجي زوينه. ودابا غادي نخلطوا مع الزبده حتى يتخلطوا مع الزبده. هي كيفاش خرجت. سمحوا لي كنت كنسجل من زدت البيض والملح مي ما كانش كيتسجل مالوغوزمون للاسف. المهم ما تنساوش الملح والبيضه حتى الاخر. فوالا دابا غادي نديروها في الثلاجه لمده ساعه. دابا غادي تبقى ساعه في الثلاجه، ومن بعد عاد كنخرجوها باش نقدموها في المول.
الثلاجه لمده 15 دقيقه، ومن بعد كنخرجها من الثلاجه وكنديرها ديريكتومون في الفوغ لمده 25 دقيقه على 180 درجه. بعد ما خرجت من الثلاجه جلست لمده 15 دقيقه، كنتقبوها نديرو تقليبات باش ما تنفخش معنا هكذا. ودابا غادي نربطو هذاك الورق يعني اي قطعه تقدروا ديروها فوق لاباط باش ما تنفخش. انا هذا ديما كنستعملو، يعني هذا خلياتو خاص على حسب لي كيش. كندير هكا ندخلو على الخط هكا. ودابا كندخل لاباط صافي ديالي للفرن لمده 25 دقيقه على درجه حراره 180. خليكم معايا. ودابا سيداتي غادي ندوزو لاكاناج ديالنا اللي غادي نعمرو بها لا طارت. انا غادي نحتاج ندير كراميل ديال الدار اكيد. غادي نحتاج هذا الكراميل سهل بزاف. غادي نحتاج كاس حليب عنبه مع نفس الكاس سكر. دونك عندنا كاس عنبه حليب وكاس سكر، معلقه كبيره زبده وواحد رشيشه ديال الملح. هاد المقادير بالنسبه لهاد المقادير باش نديرو كراميل. وهنايا عندنا واحد على قدر واحد 130 غرام ديال القوقاو لي كاكاوات. اللي ما بغاش يقدر يستغنى عنهم، كتجي لذيذه حتى هي واخا غير بالكراميل وشوكولا. انا كنبغي نزيد لي كاكاوات كيعطيو واحد المذاق بحال ديال الحلوى سنيكرز. ودابا هنا عندنا عود شوكولا، واحد 200 غرام شوكولا خلطتها مع شويه ديال الشوكولا بلون. وكنديروا واحد 200 مليلتر ديال لا كريم اونتيير قشده طريه. بالنسبه لهاد المقادير باش نديروا سمحوا لي، بالنسبه للشوكولا ولا كريم غادي نديروا بها لا غاناش، وهذه للتزيين فوق الكراميل. خليكم معايا. ودابا من بعد ما جبت واحد لا كاسرول اولا تقدروا ديروها في مقله على حسب لو كراميل اللي غادي نوجد معكم. انا غادي نبدا بالسكر. الوغ هاد المرحله ضروريه البنات كنبداو بالسكر، كنبقاو نخلطو مزيان. كنصبروا مع هاد الطريقه الا بغيتو تنجح معكم، كتصبروا مع هاد الكراميل. كنبقى نخلط مزيان. جوفا اللون ديال السكر كيبدا يتغير، كيولي واحد اللون شويه ذهبي. شفتوا انا كنخلط هذه اللي ما كتلصقش. كنخلطو بملعقه ديال الخشب. كنحرك باستمرار. والعافيه تكون ما مجهداش بزاف، متوسطه. وكيف ما قلت لكم سيداتي، من بعد ما كتشوفوا اللون كيتغير عاد كتزيدوا معلقه ديال الزبده ديالنا، وكنزيدوا نحركوا مزيان. من بعد ما كنديروا الزبده كنحركوا غير مزيان. واخيرا كنزيدوا الحليب ديالنا
وحدايا البنات ملي كتزيدوا الزبده وملي كتزيدوا الحليب خاصكم ديروا اتونسيون باش ما تحرقوش، يقدر ترش عليكم شي حاجه الله يستر. دونك حدايا هي وصفه جد سهله وشي حاجه ديال الدار. انا عندي كراميل ديال اللي شاريه، ولكن فضلت انا اللي درت ديال الدار. ما كانش محسن من حاجه ديال الدار تعرف شنو كتاكل وكتلقى ارخص بطبيعه الحال. فوالا البنات، من بعد ما داب لينا السكر مع الزبده كيولي على هذا الشكل، كيعطي واحد اللون ذهبي. انا دابا غادي نزيد الحليب، وبيان سور خاصني ندير اتونسيون. بعد ما كديروا الحليب كتشوفوا بلا السكر كيجمد، ما تخافوش، بقاو تحركوا حتى يتجانس. كما كتشوفوا السكر كيجمد، انا كنستمر في التحريك حتى كيذوب لينا. كنزيدوا واحد الرشيشه ديال الملح وكنستمروا في التحريك. وها هو لو كراميل ديالي وجد. ومن بعد عاد كنزيد واحد لابوش ديال الشوكولا. ودابا غادي ندوزو لمرحله الشوكولا. انا ديجا سخنت لا كريم فريش ديالي، وما اكدت لكمش البنات لا كريم فريش خصها تكون ديال 30% ديال الحلويات. غادي نبدا نضرب الشوكولا ديالي هنا، وغادي ندير شويه بشويه ونخلط باش تذوب لي الشوكولا. كنديرها على ثلاثه المرات. شوفوا هي ديجا بدات كتذوب، نزيدو عاود وغادي من فوق ونزيدو عاود مرة ثالثة، ومن بعد كنكبوها في لاطاغ ديالي. ودابا المرحله التاليه كبوا الشوكولا ديالنا، ومن بعد نديوها للثلاجه تشد. وهذا هو الشكل النهائي ديال لاطاغ ديالنا. كما كتشوفوا كتجي غزاله. انا خليتها ليله كامله باش تشد فراسها مزيان. نتمنى انكم تجربوها واعطيوني الراي ديالكم الا عجبتكم هاد الوصفه، وبيان سور الا عجبتكم ديروا لايك، وكنقول لكم حتى المره الجايه ان شاء الله. سلامه.